عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أنا أبغى أشارك معكم فكرتين. الفكرة الأولى مبروك الفوز الشعب المغربي، والفكرة الثانية نشكر الشعب المغربي لأن علمنا كلمة جديدة. الكلمة هذا الزمط، زمطونا، يعني المزموط هو اللي يغني ويناشد ويرقص وفي الآخر ما يفوز. يعني إحنا منتخب مزموط واللي زمطنا المنتخب المغربي. تشكراتنا وتحياتنا على راسنا المنتخب المغربي. تحياتي للمغاربة، وشنو نقول لكم، تحياتي حتى للسعوديه. ولكن الحاجة اللي ما كتعرفوهاش نتوما السعوديين، هما حنا سميتنا الاسود المغاربه. يعني هاد اللقب ديال اسود المغاربة ماشي جا من فراغ. يعني اسود المغاربة، يعني باش تتكلم على اسد راه ماشي كتكلم على عود ولا كتكلم على ولا ارنب ولا كتكلم على اسد. حنا اسود المغاربة، يعني واخا تقول لي قلتي كيبقى اسد، اسد كيبقى اسد، ملك الغابة كيبقى ملك الغابة، واخا تقول لي قلتي واخا. المهم حنا كنحترموا الجميع وكنحترموا جميع الفرق وكنحترموا شي، ولو المغرب يخسر واخا ما نعرف شنو يوقع كيبقى اسد الغابة. خوتي تحياتي لكم، تبارك الله عليكم، السلام عليكم.